اليوم الا ازوج علاوي. بعرس امي يعني ما ماكل هذا الكيك، خاطر الله ما طالع هذا الكيك. اليوم راح ازوجك علاوي، جبت لك كيك ثلاث طوابق. صراحة خليني احسن احسن. علاوي اخويا، شلون اليوم؟ اذا ما خليك تروح للمستشفى. الله، وين راح تودينا؟ راح اطعمك كله حلويات، كله حلويات راح اطعمك اليوم. نشوف ونعطيكم راينا. كيك بالحليب تورشيلا، هذا المقطع، هذا يستخدموه اعراس مناسبات كامل، الاعراس الخاصه. هذا كله محشي فول درجه اولى. اريد لي كيك اليوم يكون علاوي يروح للمستشفى. هسه ايوه. احلى كيك هذا. هذا اللي يريد يوصي من يومكم. يلا علاوي، وين اكو كيك ياكل كيك. كملها للوردايه يا والله اخوي. اخوي خاف يطلع زرع، والله ما اقدر. لا لا، كملها كملها. تعرف وين حسيت نفسي حاليا؟ ايه. والله العظيم. وين؟ بالمشتل. الحلو. صراحة عرس امي يعني ما ماكل هذا الكيك، والله بالعافية. العظيم بدون ما جامل. اي طبعا، انت بعدك ما جاء على الدنيا. نطلب من كل متابعينا وجمهورنا اليوم يدعمون هاي المشاريع هذا البسيطة. المشاريع البسيطة، وان شاء الله إيه. نتمنى لكم كل التوفيق والسعادة.